الجميل فقدناه وافتقدناه، عباس تبن. يا ماليا يا الحقيقة، الحقيقة يا مالي يا مالي الحقيقة. افتقدته الربابة وافتقدته التفاصيل، ونحن لن نبكيك عزيزي. فطلع معي في guest فوق وتحدثنا كثيرا، وشلت رقم متواصل معه. فإلا إننا لا نبكي فوارسنا، لا نبكي هؤلاء الأسود. هؤلاء هم من يحموا أجيالنا خلف أجيالنا، أجيالنا خلف أجيالنا، أجيالنا خلف أجيالنا، وهم السابقون ونحن اللاحقون. سوف لن نتوقف. شفت الجيل أبر جيل أبر جيل أبر جيل، الجميع من هم شفت في الداخل وفي الخارج يستعد لهذه المعركة. رصاد شفت شغل بكتب موتو بكله. الفاشر أبو زكريا في أكبر هجوم جنجويدي فعلى مر المعارك وتفاصيل المعارك، 240 معركة استبسل فيه أشاوسنا زي أو ما يقولوا هم أسودنا الذين هم في الداخل، شباب فتية آمنوا بأرضهم، آمنوا بعرضهم، حماة وهكذا من بيش. 240 أكبر هجوم بقيادة عبد الرحيم والدقلو أبو كيعان، وكمية التفاصيل الكثيرة، تشويه بآلات الحديثة مدعوم بكل ما أوتي من قوة. والناس ديل يا رصطات عملوا استراتيجية استباقية للجيش قبل ما يقودوا الهجوم ده للأبيض، شفتها؟ فشغلوا الجيش انه الناس ده جايين الأبيض ووب إعلام كله وجهوه تجاه الأبيض، وهم في نفس الوقت قافلين انه يسقطوا الفاشل كلها. شفت شغل الاستراتيجية كيف؟ السادة المواطنين انتوا خلوكم في الرصه وخلوكم في القصة عشان نوريك ذات الاستراتيجيات وفن الاستراتيجيات. الف مبروك الانتصارات. فقدنا ما فقدنا اللواء صديق برقاء، المؤسسون الاوائل، الرجل الذي لا يتحدث كثيرا، له الرحمة والمغفرة. ففي الالياء انتم هم من اشرف منا، وانتم هم فحماة ارضنا، حماة ارضنا، انتم هم حماة اطفالنا، اجدادنا، اجيالنا، اجيال اجيالنا، اجيال اجيالنا. فاسمكم مسطر في كتب التاريخ والمدن. الفنان جرى خلى ابراهيم ابو كيان، شفتها؟ كمية بتاعت الدرس لم ينسوه هؤلاء الشباب، قدموا ما اليوم في الهجوم الكاسح الكبير. الهجوم ده محاضرات ووب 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 جامل ووب ووب ووب، ثبت الجيش كده عشان ما في زول يجي بتاع انه الفاجر ده تسقط. شفتها؟ لكن بثبات الابطال وبثبات شفت هؤلاء الشجعان الذين قدموا ارواح رخيصة، شفت في اجل شفت ان تسقط انت وان تشقط كل الجميع. يقول الفاشر ابو زكريا التحية والتجله لهؤلاء هم الذين هم ارواحهم في الاعلى. هؤلاء هم من نكن لهم الاحترام، هؤلاء هم من نسجل من ندونهم، هؤلاء هم علينا نوري ايالنا ايال ايالنا من هم هؤلاء. فانتم اشرف منا، والجميع في الفاشر ابو زكريا stand by، وخليك معنوياتك فوق انك تطبخ هؤلاء وكده يعني. والقاعدين برا وقاعدين جوا شفت معنوياتك فوق وتوقف في السما فوق. نفس حماس الجنود الذين عبد الرحيم ده خلى جرى حاجات وخلى تشويش وخلى تفاصيل وخبط كمية بتاع خسائر. اكبر الفاشر ابو زكريا تكبد جنجويد خسائر، وعبد الرحيم ده يجري بطا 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 توش يجري. يوريك إيه مهما كان الياتك، مهما كان المدرعات فكر الامانة من التفاصيل من الدويله، الا ان ثبات الجو. شفت قال لك مهما التكنولوجيا ومهما المصير سيظل المشاة هم من يهمون، المشاة هم الذين يحسمون. شفت عشان كده المشاة شفت قريبك فده افتقدوا. شفت هؤلاء الشباب مشاه في مشاه، تخريج ولا تخريج، جيش سرق من فوق هناك قريبك خش اللي بتستلم الشغل بتاع كندا. فكيف شو تفاصيل جيش ورا جيش من الجن الاحمر القاعدين فوق في رئاسة الدولة وتفاصيل الدولة، جوجو ورا جوجو، تجنيد ورا تجنيد، مشاه. الفك عنده قاعد في جوزبينا ولا اسمه جوزبينا امان جوزبينا ده عندهم مطار قاعد ينزل هناك على مشرف المفاشر، والدكتور ذاته في المطار ده، وقاعدين عندهم قاعدة في زمزم، وعندهم قاعدة في ابو زريقه، وعندهم قاعدة، الناس عندهم قواعد، الطيران يشتغل رصاد. شوف يا شباب المركب بتاعت شفنا ودار اديكم لا من الاخر. الرباعية وما ادراك ما الرباعية والعالم وما زمزم، ما في واحد من الامة يتدخل. الرباعية ما لك مجلس الامن، وصلت لنا منظمة service. ها.